نجم كيف ما بغيتي تكون، في تيلي لابد ما تدفع ضريبة الشهرة. نكتشفوا جميع شكون اللي غادي يدفعها معنا في حلقة اليوم. كاين شي اعلاميين عندنا في هذا المغرب ماشي غير حامضين، يمكن لك تقول عليهم كوربه ديال الحامض ولا فيرما كاع، يعني تقال على المعدة والقلب والكفته والطيحان، وكيبقى فيك الحال ملي كتشوف واحد خيتي لقاتها باردة وفي رمشه عين ولا كلشي كيهضر عليها، وكتجيب ناس تكرفصوا باش يوصلوا لواحد ال niveau، وكتجبد العيوب ديالهم ومشاكلهم العائلية والشخصية باش تشار على دارهم. هاد السيدة اما مريضه بمرض التكعرير ولا كتكون مرفوعة عاد كدير البرنامج ديالها، بصيغة اخرى كتكون ضاربه المزيانه. كاين اللي غيفهمني وكاين اللي ما غيفهمنيش. المهم اليوم قررنا نفيقوها بعيوبها ونقولوا لها باللي حتى هي تشهرات وخصها تخلص الضريبة ديال الشهرة ديالها، وكما صبروا مع الناس اللي جابتهم في الحلقات ديالها، اليوم خصها تصبر معنا في الحلقة ديالنا لان عيقات وزادت فيه. وبنت الناس الا كانت قشابتك ضيقه ما تقشبيش على عباد الله، فاذا كان بيتك من زجاج فلا تقذفي الناس بحجارة. بشرى المكتب الوطني للكهرباء وبالدارجه بشرى الضوء، ستدفعين اليوم ضريبة شهرتك فكوني مستعدة. جوج كلمات التعليق ديالك على هاد la présentation. تبارك الله عليه، عجبني داك الشيء. راه ما عندك. الله كيقولوا عليك انت سكير من الطراز الرفيع. اي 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 سكانير هذا بو الحوسي. خفيفة هذه بيني وبينك. بيني وبينك ما كاينش معنا احد. ما عندكش شي صديقه. انت من ساعة ما شفت قنوات الزفت دي وانت اخلاقك صغيرة. فايت تحرش، واش فايت لك عشتي التحرش في حياتك؟ يا ضنايا ما كتضحك كيهروك ولا شنو؟ حنا كنهضروا على الحمد لله هكا داير فهمتي. وتقولي لي واش انا خليت مصيبة لهي وجيت لقيتها ولدت لي هنا ولا؟ هكا داير كيفاش؟ هكا داير من عند الله. من عند الله. عند الله. OK. سيرين على جدك وجد والديك. لا ماشي داك الشيء. كيفاش واش نكلخ؟ غندخلوا في نبدا طريقتك في الكلام مع الناس سوقيه شوية. من هنا غيعلقك، من هنا من هاد اللحية. راجلك الدواد ديالك ما خصناش نتعاملوا معاه بهاد قلة الترابي. في المراهقة ما عمرك حبيتي شي دريه؟ peut-être que حبيت دريه، والدريه اللي كنت نبغيها كانت سميتها ريم. مازال عاقل. mais من هي اللي بدات تتقلب عليها؟ لا، تزوجات وعندها وليدات تبارك الله دابا، والله يسهل لها امورها. انت مازال كتشوف انك غتقدر تزوج وتولد؟ طبعا على مالي. عندك امكانية تولد؟ الحمد لله. عادي. تجربي؟ فاش تزوجتي هل كنتي عذراء؟ ودابا واش عندك علاش تحشمي؟ صار غير الجمهور بعدا. شوف معنا هذا التقرير. اذا نشوفوا هذا التقرير ولا نعاودها. الاعلامية بشرى الضوء، راه كاع كنعرفوا السلوقيه اللي تلقتي على الشعب المغربي. لا هو كنجي الثانية في الجمعية ديال القاضي عياض، وزيدون وحده حرافه في القانون غادي تكون اطار صامي في الدولة، ما غاديش تبقى تتبع المشاهير وتلصق فيهم باش تبان على ظهرهم. راه كاين اللي قال لك الا حيد لك الطربوش حيد لك السروال حسن، وكاين اللي قال لك دوري وجربي، وكاين اللي قال لك اجي قلبيني. الله يعطينا وجهك وصافي. لو كان كنتي قارية وواعيه ما تهضريش بهضره ديال السوق ولا بحال الا جالسة في الحمام وانت ما احترمتيش حتى راسك وبغيتي الناس يحترموك، ودايره فيديو كتورينا زعما فيه ودنيك niveau ديال الدراري الصغار. انا في نظري ماشي ودن وحده اللي مقطوعة عليك، بل مقطوع عليك ودنيك بجوج، حيت ما كتسمعيش الاهانات اللي كتسببي للضيوف ديالك، وما كتسمعيش اش كيقولوا عليك ولاد الشعب، حيت لو كان سمعتي لو كان فقتي وعقتي. واذا لم تستحي فاصنع ما شئت. انا ما غاديش ندخلك في العلاقات ديالك والاسرار الشخصية. المهم الله يهديك وخلاص، راه ريحتك عطات. هذا مولاي الضمير. انا عندي واحد السؤال وغتسمح لي، هذا يتداول بشكل كبير في وسائل التواصل الاجتماعي وفاتوا سولوك فيه، ولكن انت ما عطيتيهمش خو جوابهم. OK. بزاف كيقول الطريقة باش كتكلم بيها هذا وكيدخلوا لك شوية في الخصوصيات ديالك. OK، هل صحيح انك انت شاد جنسي؟ علاش هاد الصدفة محلولة؟ كاين الشاهد. كاين الصاد. يعني ما كتولدش. صح بشرى الضوء بلادي والارض ارض جدادي، قالوا اجينا على شحال هادي الواد وادي صابت فيضو. بشرى الضوء. خوتي وخواتاتي، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا j'aime، تابوناو معنا في la chaîne YouTube طنزين، وبركوا على السرسار باش يوصلكم ديما الجديد. الى عجبكم الفيديو بارطاجيو مع خوتكم، وما تنساوش راحنا ديما طنزين، وخليكم مع فيديوهات اخرين جداد ان شاء الله جايين في القريب العاجل.